الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد. الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله. طب ايه رايك فيه المهم؟ والله يعني الموهبة اللي جاية في مصر إن شاء الله، للمقيمين في المستقبل إن شاء الله.